Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والكرم والإحسان ذي المغفرة والكرم والامتنان. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي أعزنا بشهر رمضان، شهر أنزل فيه الرحمة والغفران، شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر كان فيها نزول القرآن.